السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. غادي نحاول ما امكن ان شاء الله في هذا الفيديو نتعرفوا على هذا الفلوغ. نديروا له واحد لا تاكسونومي. آه الو كما شفتوا معايا في الفيديو الاول، باش نديروا واحد لا تاكسونومي تدوزو من عدة مراحل. كنبداو المرحلة الاولى، تنبداو لا تيب دي فلوغ. كنشوفوا لا تيب ديال هذا الفلوغ. هذا الفلوغ سي ان فلوغ سوليتير، اي بمعنى تتكون بوحدها. دونك لا فلوغ سوليتير. المرحله الثانيه هي لا سيميتري. لا سيميتري شفنا فيها جوج ديال الانواع، يا اما اكتينومورف او لا زيغومورف. في هذه الحاله كما كتشوفوا معايا في هذا الفلوغ يمكن لينا نقسموها هنا. الا قسمناها هنا كتعطينا هاد الجهه كتشابه مع هاد الجهه الاخرى. يمكن لينا نقسموها هنا، كتعطينا الفوق كيتشاب مع التحت. يمكن لينا عاوتاني نقسموها هنا، يمكن لينا نقسموها هنا. اي في هذه الحاله تنقولوا اكتينومورف. المرحله الثالثه هي لا سيكسواليتي. لا سيكسواليتي ديال هاد الفلوغ كما كتشوفوا معايا عندنا هنا لي زيتامين و لي بيسيل. دونك في هذه الحاله تنقولوا هرمافروديت. الا كانت عندنا الفلوغ فيها لي زيتامين بوحدهم، دونك تنقولوا في هذه الحاله لا فلوغ ما. الا كان عندنا لي بيسيل بوحدهم، الا كانوا عندنا لي بيسيل تنقولوا فيميل. قلنا لا فلوغ هرمافروديت اي فلوغ بيسكسيي. دابا نمشيو للمرحله الرابعه اللي هي لا ديسيكاسيون دو فلوغار. غنشوفو اول حاجه تنشوفو واش عندها لي براكيت. لا، هاد الفلوغ عندنا لي براكيت ها هما. اول حاجه كنشوفو لي براكيت تنحسبوهم. عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. دونك عندها 7 براكيت. هاد لي براكيت كما كتشوفوا معايا، دونك كنقولوا ليبر اوفيرت، اي هما ليبر ومحلولين. دابا كنشوفوا لي كارياسي في هما لي سيبار. كما كتشوفوا معايا لي سيبار هما. عندنا 5 ديال لي سيبار، وهاد لي سيبار مسودين. دونك 5 سيبار فالفير. وغنشوفو دابا لي كورولي هما عندنا فيها 5 ديال لي بيتال. هادو هما لي بيتال. هاد لي بيتال إلي ليبر. الوغ قلنا لي بيتال إلي ليبر. دونك في هاد الحالة تنقولو ديالي بيتال. وبالنسبة لي سيبال قلنا لي سيبال سون سودي، الوغ تنقولو غامو سيبال. نحاول ما أمكن نفهمها. هادو لي سيبار هادو لي سيبار وهادو لي براكيت تنديرهم هنا.
دابا غنشوفو لي زاندغوسي. هاي فيها لي زيتامين، ها هما لي زاندغوسي. عندنا لي زيتامين كتر من 10. الوغ دابا غنشوفو لا جينيسي. اي غنشدو هاد لوفيغ هذا وغادي نقسموه بزيزوار، غتعطينا كي بحال هكا. وغادي نشدو هاد البارتي، ها هي كي بحال هاد الشكل. ناخدو هادي غنديروها في الميكروسكوب، وغادي يبان ليكم فيها لي كاربيل. الوغ كما كتشوفو دابا معايا في هاد الصورة عندنا 5 ديال لي كاربيل مسودين. دونك كندوزو دابا المرحلة الخامسة اللي هي لا فورمين فلورال. لا فورمين فلورال تكتبوها على هاد الشكل. قلنا هاد لا فلور اول حاجة تنبداو بلا سيكسياليتي. لا سيكسياليتي قلنا لا فلور هيرمافروديت، اي لا فلور بيسيكسيي. دونك تنديرو كي بحال هكا. عندنا شحال ديال لي براكيت؟ قلنا 7 ديال لي براكيت. دونك كي بحال هكا. زائد شحال ديال لي سيبال؟ عندنا 5 ديال لي سيبال. 5 ديال لي سيبال بلس 5 بيتال بلس شحال ديال لي زيتامين؟ قلنا لي زيتامين العدد ديالهم كتر من 10. دونك تنديرو ان فيتامين بلس شحال ديال لي كاربيل؟ 5 ديال لي كاربيل. بما ان عندنا واحد الحاجه اخرى نسيت ما قلتهاش، عندنا لوفيغ سوبير. دونك هاد لي كاربيل تنرمزو ليه بحال هكا. الا كان لوفيغ انفيريور تنديرو هاد الشرطه تنديروها الفوق. واخيرا تنديرو لا سيميتري ديال هاد لا فلور، تنديرو اكتينومورف. دونك تنرمزو ليه بحال هكا بلس. هذه هي لا فورمي فلورال. لا فورمي فلورال. الوغ دابا كتب داكشي اللي قلنا. شفنا تبدا في لوغيسونس قلنا لا فلور سوليتير. لا سيميتري قلنا اكتينومورف. لا سيكسياليتي هيرمافروديت اي فلور بيسيكسيي. شفنا لي براكيت عندنا 7 ديال لي براكيت. تيكون عندنا ما بين 6 حتى 8 ديال لي براكيت تيكونوا ليبر. إلي أوفيرت. عندنا إكالياسي عندنا 5 سيبال. إلي سودي دونك تنقولو غامو سيبال. وعندنا هاد لي سيبال فالفيغ كي بحال هاد الشكل. وعندنا لا كورولي فيها عندنا 5 ديال لي بيتال ليبر. 5 ديال لي بيتال ليبر يعني تنقولو ديالي بيتال. كونتورتي يعني كي بحال هاد الشكل، دايرين كي بحال هاد الشكل. دابا غنشوفو لي زاندغوسي. عندنا ان ايتامين العدد ديال لي زيتامين كبر من 10. مونوديلف. مونوديلف يعني سودي اون توب ستومينال كي بحال هاد الشكل. لا جينيسي عندنا 5 ديال لي كاربيل. عندنا لوفيغ سوبير تنقولو ايبوجين. كما كتشوفوا معايا لا فورميل فلورال كتكتب على هذا الشكل. عندنا هذا الرمز تعني بلي لا فلور هيرمافروديت. وعندنا ما بين 6 تا 8 براكيت سون ليبر. عندك بلس 5 سيبال. لي سيبال سون ليبر. اي بلس 5 بيتال بلس ان ايتامين. ان ايتامين كيعني بلي
العدد ديال لي زيتامين كبر من 10 بلس 5 كاربيل. وهذا الرمز تيعني بلي اللي لتحت بمعنى لوفيغ سوبير. الا كانت الفوق، الا كان عندنا لوفيغ انفيريور تنديروها الفوق. وهاد بلس تعني بلي اكتينومورف. لا دياغرام فلوغال تتكتب على هاد الشكل. الفورميل فلوغال كنكتبوها على هاد الشكل. عندنا 6 حتى 8 لي براكيت، يعني كنديروها بحال هكا. 3 5 6 نديرو 7. وعندنا 5 ديال لي سيبال. 5 ديال لي سيبال سون فالفير، يعني كنديرو بحال هكا، بحال هاد الشكل. جوج 3 4 5 كنديرو هادي ما بيناتهم. وعندنا 5 ديال لي بيتال. عندنا ان ديال لي زيتامين، نديروها على هاد الشكل. هادو لي براكيت، هادو لي سيبال، هادو لي بيتال، هادو لي زيتامين، هادي لي كاربيل. الو دابا غادي نمشيو ليتاب فينال اللي هي لا كلاسيفيكاسيون. عندنا لومبروشمون و سبيرمافيت. سوزومبروشمون هو لي زانجيوسبيرم كلاس ديكوتيليدون سو كلاس ديال لي بيتال. l'ordre les malvalés, famille les malvacés, l'espèce excuse.